السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية انا في نعمه والحمد لله. كما عودتكم البنات، قبل ما نبداو الفيديو نصلي على افضل الخلق محمد عليه افضل الصلاة والتسليم. غبت على خواتاتي، غبت على متتبعاتي مشتركاتي الوفيات، لانه البنات لهنا كما راكم تشوفوا راني راكبه في ال train. قلت لكم باللي راني رايحة عند عجوزتي، عندها بنتي صغيرة وولدي. اي توحشت بنتي البنات، راكم تعرفوا كبده واعرة، ما قديتش نصبر عليها. اي الزوج كان خدام، رحت غير انا وبنتي الكبيرة باه نجيبها. صراحة البنات ولادي الكبار موالفين يروحوا يصبروا، mais بنتي الصغيرة انا كنت خايفة لما تصبرش، mais مين رحت ما عجبتها الحالة ولقات روحها تما، لقات روحها مع بنت عمها تاني هي صغيرة. ايا قالت لي ما نروحش معاك، ما نمشيش معاك. تعرفوا البنات علاه بغيت نمشي في ال train؟ لانه ال train كيما نقولوا ما تطوليش بزاف، ماشي كيما تركبي في les bus ويقعدي هذاك البيس يدير l'arrêt. وراكم تعرفوا البنات من تلمسان لبلعباس مسافة طويلة، مسافة طويلة البنات صراحة. ايا لهنا كيما راكم تشوفوا كي جيت شورت من عند عجوزتي. ايا البنات هنايا لقيت الزوج شور من الخدمة وجايب لي هذا الحوت، دايرة لي في الفريجيدير. ايا دخلت للكوزينه البنات directement باش ندير الفطور. ايا هنا راني نغسل في الحوت البنات. سردينه جديدة عجبتني كي غسلتها، كيما نقولوا جاية مزيره جديدة، سردينه جديدة ماشي هذيك اللي تبان فاسدة، تبان كيما نقولوا تجي مرخوفه. البنات راني نغسل في الحوت، راني نقي في الحوت وغادي نهضروا البنات في واحد الموضوع. شوفوا البنات، هذا الدنيا فيها زوج صوالح اللي تبكي عليهم. ابكي على صحتك اذا طاحت، وابكي على اللي رباتك، بكي يعني على ميمتك، على ميمتك اللي رباتك، بكي عليها اذا راحت. اما الباقي ما يهمكش اختي، ما يهمكش سيداتي، ديريها كيما نقولوا غير قهوة، الباقي ديريه غير قهوة وساحت، يعني دفقت. وحده البنات هذه صاحبتي قرات معايا كاع في ال lycée، تلاقيت انا وياها في جماعة وريحنا وحكينا، حكيت لها قلت لها باللي حليت قناة على اليوتيوب. قالت لي زعما ماشي اشكال، قالت لي مادام الزوج قبلك. قلت لها في الاول ما كاش قابل لي، قلت لها وما بغاليش، وعاود من بعد قلت لها قال لي وريته قنوات، وريته نسا في اليوتيوب. ايا قلت لها normal، قلت لها رضا. ايا هذيك الانسانة البنات، هذيك صاحبتي ما نقدش نقول الاسم تاعها، قعدت تحكي لي، قالت لي تزوجت، قالت لي mais الراجل اللي تزوجته، قالت لي وماذا بيك هذه القصة تاعي تحكيها. قالت لي الراجل اللي تزوجته قالت لي عديم المسؤولية، قالت لي شوفي، قالت لي كان يصيبني، قالت لي غير هكا في دارنا، قالت لي كيما نقولوا غير يليكيدي فيا، كيما نقولوا غير باش ما يتحملش مسؤوليته، غير باش يليكيديها تروح لدارهم، باش تهنيه من المصروف، باش ما يصرفش في الدار. قالت لي وحنا دارنا عامرة، قالت لي فيها خوتي، قالت لي وفيها نسا خوتي زوج، قالت لي ونزيد نروح انايا، قالت لي وندي وليداتي 4، قالت لي بوي عنده غير la retraite، وميمتي قالت لي ما عندهاش خلصه. ايا قالت لي ما نكذبش عليك صديقتي، قالت لي قعدوا يطيحوا مني العين، قالت لي دوك صاي كثرت عليهم، قالت لي غير تسمح له l'occasion. ايا قالت لي كيما هاد ال vacances، قالت لي ليكيديني، قالت لي ال vacances، قالت لي ندير باش كيما نقولوا يخرجك هذا الزوج تاعك الى دا congé. ولا ما خدمش يخرجك يحوس بيك يديك البحر. وهي صاحبتي البنات كاريه، قالت لي راني في 7 سنين كرايه. قالت لي بصح ما نكذبش عليك، قالت لي ما لقيتش راحتي، قالت لي نلقى راحتي غير في داري، قالت لي حنبوك انا بوليداتي، قالت لي ندي غير 10 000 تاع الركبة نركب بيها ونعاود نولي نشور. قالت لي مرات ولادي يشحنوا لي، قالت لي شوفوا ولاد خويا رافدين السقايط ورافدين، قالت لي يقعدوا يتباكاو، قالت لي نروح نفاجي، قالت لي نزيد ننغم. اي قالت لي واحد النهار، قالت لي ناض خويا، قالت لي ما نكذبش عليك، قالت لي ناض خويا قاعد يزقي وقعد ينقرش وقعد، قالت لي قعد يهضر على البطاطا، قالت لي البطاطا راهي غالية، البطاطا راهي 10 000، كل واحد يريح في داره، كل واحد يقعد في داره. قالت لي وي معني، قالت لي وانايا غي ساكته، قالت لي نقول غي ما نديرش المشاكل، قالت لي كان ندير المشاكل يقولوها راهي جات غي باه دير لنا المشاكل. قالت لي ساكته وحامله الذل ورافده الذل، قالت لي لانه الراجل نتاعي اللي كيديني بزاف، قالت لي كاع نكون قاعدة في داري، قالت لي يقول لي ايا روحي لداركم، ايا روحي لمي صوالحك نديك لداركم. هيا البنات ما نكذبش عليكم، رديت لها عقلها وما بغيتش نزيد كيما نقولوا نحرشها في دارهم ولا نحرشها في خوها. قلت لها بالك خوك كان زحفان، بالك خوك كان مسكين متضايق من جهة واحدة اخرى، قلت لها وبالك غير ذاك النهار اللي هدر. قلت لها بصح شاهيه باغي نقول لك حاجة اختي، قلت لها شوفي صديقاتي، قلت لها دارك ستارة عارك، قلت لها تصبحي راقده في دارك ما كاش اللي يقول لك، وليداتك يقبحوا في دارهم ما كاش اللي يقول لهم. قلت لها خطره اخرى كي يقول لك يلا نديك لداركم، قلت لها ثم وقفي لها على كرع وقول له ما نروحش، قول له ما نمشيش. قلت لها ثم وقفي له، قلت لها فرضي شخصيتك، قلت لها قعدتي غير حاله فمك. هي مسكينه قعدت تضحك، قالت لي والله صاحبتي اللي عندك الحق. ايا وقلت لها، قلت لصاحبتي، قلت لها شوفي كاع ما يديكش وكاع ما يخرجكش وكاع ما يديكش تحوسي، قلت لها جمعي في دارك، قلت لها خلي داركم يحترموك، قلت لها وخلي هذاك القدر ما بين خوتك، ما بين خوتك ونسا خوتك، قلت لها وروحي ليهم عزيزه. قلت لها اصلا كان غير كل مرة تقعدي غير دايه وليداتك ورايحه، ها هي جات، ها هي جابتهم وجات. قلت لها راكي بسكنتك الحمد لله، راكي تقولي راني كاريه وحدي، ما راكيش مع العزوج، ما راكيش نقولوا راكي في عندك مشاكل، ولا عندك مشاكل مع العزوج، ولا عندك مشاكل مع السلايف، ولا عندك مشاكل مع ناس دارك، ولا وتضايقتي وبغيتي كل مرة تروحي لداركم، زعما كيما نقولوا اي مشكلة تروحي défouler باش تهربي، غير باش تهربي من المشاكل. بصح راكي قلت لها راكي تقولي لي عندي سكنتي وحدي. قلت لها ما نكذبش عليك، هكا الراجل يوالف غير كل خطره مهنياته. اي راكي راني في دارنا، راني في دارنا، وراكي تقولي دارنا راهم يطيحوا مني العين. ايا نصحتها خواتاتي في سبيل الله، رديت لها راسها وما بغيتش نزيد نحرشها في خوها. قلت لها خوك علاش تسمحي له، بالك كان زحفان وهدر. شوفوا البنات صراحة الوقت اللي رانا فيه دروك، حكمي دارك، ابغي روحك، عاشري روحك، قادري روحك، اتهلي في روحك، وزجبدي روحك. ركزوا لي البنات على كلمة الجبدي روحك، من بعد تفهموا كلامي، ومن بعد كي تجربوا وتقريكم، قروكم العباد وتقريكم الدنيا، تفهموا هذا المعنى تاع كلامي اللي قلته لكم. كاع هذا الامور البنات تجبدوا رواحكم ويلا سلكتوا، طبعا إلا سلكتوا. لانه البنات كاين اللي ما عندهاش الزهر، كاين اللي مسكينه جرتها مالحة، كاين اللي ما دير والو ويردوها دايرة ويردوها فاعله ويردوها تاركه، وكاين اللي غير هكا قلبها ابيض وتهدر وتفضفض ويحسبوها باللي واعرة، وكاين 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 وكاين. البنات غادي اليوم نكون نقلعوا في هذا الموضوع، والله ما نكمل معاكم، ما نكملش. البنات هذا هو روتيني لنهار اليوم. لهنا شيرات، الفيديو كان يتمشى وشفتو، شاركتكم فطوري، درت حوت قليته كما شفتو، درت شوية سلطة limonade، والحمد لله على النعمة، يا ربي تدومها نعمه علينا. غسلت مواعيني، راكم تعرفوا شيرات ريحه الحوت، الايزيز والجافيل. ولا هنايا مع العشية نشارك مع خواتاتي روتيني المسائي. غسلت شوية قش كان في الماشينه لانه كانت الصباله تسيل. ننشر خواتاتي هاد القش، déjà راه ناشف، نشفته لي الماشينه، ونمسح معاكم الكوزينة. وهذا مبسس خواتاتي كنت غادي نديره في العشويه، ايا كي شفت روحي شاقيه وما كملتش بكري، ايا البنات حتى اللي قرب المغرب درت هذا المبسس المقلي وعسلته في العسل، قلت معليش حتى الغدوه ليه يتقهواو بيه. لهنا الشيرات غير بالكاس راني كيما تشوفوا قرصته فوق هذيك البلاستيكه باش نعاود نشكل تاني. ايا هنايا صحة غير بهذا القلب، بهذا ال moule تاع القلب، عاود قعدت بالكاس ونقطع دوائر. البنات نبسس باش يجيكم بنين، زيدوا ليه شوية قرفه، قرفه غبرة لداخل في العجينة. والعجينه البنات راكم تعرفوا المقادير نتاع المبسس، ديروا 3 كيسان تاع سميد moyen، وديروا كاس فيه زبدة دهان مع الزيت، mais الدهان يكون بارد، تكوني ذوبتيه وبارد، وديري قرصة ملح وديري شوية قرفه غبرة، وتلمي السميد نتاعك عجينتك بشوية ماء وما زهر، وتبدي كي ترونيه بهذاك الماء والعجينه تريح شوية واحد 5 دقائق، بدي تشكلي وتقلي وتعاودي تعسلي. وهذه هي البنات النتيجة النهائية امامكم. خواتاتي نتمنى ما كنتش ثقيلة عليكم، نتمنى كنت خفيفة بطلتي عليكم. وهذا القلب نهديه متتبعاتي والمشتركات الوفيات اللي راهم يدعموني سواء قدم ولا جداد في قناتي، ونقول لكم مرحبا والف مرحبا. و surtout اللي يدخلوا ويخلوا لي بصمتهم ويخلوا لي تعاليقهم الشابة، نقول لكم الف شكر. جربوه خواتاتي هذا المبسس لوليداتكم، سواء تخرجوا تبحروا تدوه معاكم للبحر لوليداتكم، راكم تعرفوا البحر يجوع خواتاتي، بحاجة قليله وانتي فرحتي وليداتك، ولا ديري في دارك وتتقهوي. وهذا الحشا البنات راني قدرته في الكيكوطه، درت اللوبيا ودرت فيها هذوك الحبيبات تاع الزيتون. وكان هذا هو الفيديو تاعي لنهار اليوم، نتمنى خواتاتي يعجبكم الفيديو تاعي. ما تنسونيش من دعمكم، وما تنسوش تحطوا لي j'aime خواتاتي، وتشتركوا في قناتي. والى اللقاء الى روتين جديد، ومع السلامة.